مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد القومين والثقلين محمد سيد القومين والثقلين والفريقين القرب والأجل مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل قول من الأحوال مقتديه مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا أكرم الخلق من ألوذ به يا أكرم الخلق من ألوذ به سواك تأكل الحديث مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك